بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم إن شاء الله بدنا نحكي عن other drawing operations. طبعا زي ما في عنا عمليات أخرى مرتبطة قلنا في بعض العمليات التصنيعية. اليوم راح نحكي عن 3 عمليات مرتبطة في الديب دروينج. وأول عملية من هاي العمليات اللي هي بسموها ريدروينج. ريدروينج معناها إنه تكرار الدروينج. إيش معناها؟ معناها إنه أنا بدي أعمل الشكل، أعمل له دروينج وأرد مرة ثانية نفس الشكل، أرد أعمل له دروينج إلى شكل آخر يكون قاعدته قطرها أصغر وارتفاعه أعلى. وهذا اللي بيفسر لي في المحاضرة الماضية لما كنا بنحكي عن اللي 3 تيستس اللي عملناهم، هل هي كافية إنها أو هل الكونديشنز اللي أنا بستخدمهم كافيين لعمل لبرودكت in one pass or not. إذا one pass أمورنا تمام، بتنزل هالبنش على الداي بتشكل القطعة وبتروح. طيب وإذا ما كانت بتشكلها in one pass معناها أنا بحاجة إني أعمل أكثر من باس. إذا عملية الريدروينج هاي في حال إنه كان عندي multiple passes بدي أعملهم على نفس القطعة عشان أحصل على دايمتر أصغر وارتفاع للحائط اللي هو الوول هايت يكون أعلى للكب اللي بدي أصنعه. عشان نفهم الموضوع أكثر خلينا نشوف الفيديو اللي أنا راح أرفق لكم إياه على المنصة إن شاء الله. بيحكي لنا عن السيميوليشن لعملية الديب دروينج وهي تمثل الريدروينج. الآن مع بداية التشغيل زي ما احنا شايفين هاي هي السنجل باس، نزلت البنش وشكلت لي الشيت ميتال وعملت لي إياها كب، وكانت عندي قطر معين وارتفاع معين. نفترض الآن بدي قطر أصغر وارتفاع أكبر، فنلاحظ إنه نفس الكاسة رجعت ونعمل لها ريدروينج مرة ثانية في قالب آخر بحيث إنه يكون القطر عندي أصغر والارتفاع صار عندي أطول. إذن هذا باختصار هو عملية الريدروينج. وعشان تشوف المثال مرة ثانية بتقدر ترجع للمنصة وتحضروا مرة أخرى عشان تقارنوا في التكست اللي موجود أمامنا. الأوبريشن الثاني بسموه لي إياها ريفيرس دروينج، وهي عبارة عن عملية دروينج بتكون عكسية. كيف يا ترى عكسية؟ الآن خلينا نشوف الفيديو المرتبط فيها عشان نقدر نكمل الشرح عليها. على المنصة راح تلاقي عندك سيكشن في الموديولز اسمه ريفيرس دروينج، راح يشرح لك العملية بالضبط. والآن راح أشغل الفيديو. فالفيديو الآن مأخوذ من هذا الريسورس وإحنا احتفظنا فيه من أجل حقوق الطبع. لاحظ الآن أنا في عندي قالب للديب دروينج، نزل القالب إلى الأسفل فوجدنا إنه جدران الكاسة وكان وجه الكب موجود إلى الأسفل مع بداية التشغيل. بعدين نزلت حركة ثانية هسه راح تنتبهوا عليها وشكلت لي الكاسة كمان مرة. إذا صار في عندي أنا 2 ستيب دروينج. الستيب الأولى الآن راح يعيدها على البطيء، إنه نزلت البنش والداي وشكلت لي كاسة وجهها لتحت، رجعت البنش نزلت مرة ثانية في منتصف القالب وقلبت لي الكاسة إلى الأعلى مرة ثانية. إذا صار في عندي أنا ريدروينج بنفس الوقت على نفس القالب. إذا في هيك حالة بدنا نفهم إنه ريفيرس دروينج لما كنا بنتعامل مع دروينج عادي أو ريدروينج، لما أنا كنت بكبس الكاسة كان يطلع معاي فتحة الكب إلى الأعلى، بينما بالريفيرس دروينج بالمرحلة الأولى كانت تعطيني الكب وجهها إلى الأسفل، بعدين نزلت عندي البنش مرة ثانية واشتغلت لي الكاسة بقطر مختلف وارتفاع آخر، كأنها عملية دروينج ولكنها معكوسة. الآن بيحكي لنا الأدفانتج الأساسية لعملية الريدروينج إنه بيكون عندي العملية أسهل، لأنه الشيت ميتال في هاي الحالة بيكون عندي البندنج بنفس اتجاه الفورس اللي نازلة عليها، فبالتالي ما بيتطلب مني فورسز أعلى. لما ما بيتطلب مني فورسز أعلى معناته بده يكون الماتيريال راح يواجه less strain hardening في الانفيرس دروينج، والدروينج فورس أكيد بدها تكون أقل. إذن هاي هي الأدفانتج الخاصة في عملية الريفيرس دروينج. بينما العملية الثالثة بسموه ليها drawing without a blank holder،
يعني انا ما عندي بلانك هولدر عشان يمسك لي البلانك عند بدايه عمليه الديب دروينج. طبعا احنا بنعرف انه البلانك هولدر بنستخدمها عشان نمنع الرينكلينج، خصوصا على الجزء المتبقي اللي سميناه الفلانج. طيب انا لازم يكون في عندي شروط محدده عشان اقدر اعمل هاي العمليه اللي هي drawing without a blank holder. عشان اقدر اعملها لازم يتحقق عندي شرط. هذا الشرط شو بيحكي لي؟ بقول لي انه الدي بلانك ناقص الدي بنش لازم يكون اقل من 5 اضعاف الثيكنس. اذا تحقق عندي هذا الشرط معناته بقدر اعمل العمليه without a blank holder. اما اذا لم يتحقق معناها انه انت بحاجه الى بلانك هولدر. هذا بشكل عام فيما يخص الاوبريشنز المتعلقه في الديب دروينج. وهنا انا عندي مثال سريع بيحكي لنا عن عمليات تصنيع البيفرج كان، الومنيوم بيفرج كان، اللي هي علبه العصائر اللي بتكون مصنوعه من المعدن. اذا بنلاحظ الان ترتيب العمليات عندي من 1 إلى 7. البروسيس الأولى كانت بلانكينج، إذا أول مرة هو طرد لي بلانك من الألومنيوم وهاي الكروس سكشن تبعها. أخذ هاي البرودكت اللي طلع معاه أول مرة وعمل عليها ديب دروينج، حطها بين بنش وداي وطلع لي إياها بشكل كاسة كانت قاعدتها أكبر بكثير من ارتفاعها. عشان يرفع الارتفاع أكثر سوى لها ريدروينج. ريدروينج زي ما اتفقنا قبل شوي انه انت تدخل نفس البرودكت اللي طلع معك من المرحله الاولى على مرحله ثانيه يكون قطرها اقل، بالتالي راح يكون ارتفاعها اعلى زي ما احنا شايفين. المرحله اللي بعديها رقم 4 بسموا ليها ايرونينج. ايرونينج معناها انه انا استمر في النزول الى الاسفل واكوي الاطراف او الحواف تبعت الكب، فبالتالي بحصل على كب ارتفاعها عالي جدا، ولكن السماكه تبعت الجدار راح تكون اقل بكثير من اللي بدأنا فيها في بدايه عمليه التشكيل. ثم المرحله الخامسه عباره عن دومينج. دومينج معناها انك تعمل قبه بالاسفل، بحيث انه هاي بتساعدني اذا انت حطيت هاي العلبه داخل الفريزر وتجمد السائل داخلها، بحيث يسمح له انه يتمدد بدون ما تنفجر عندي العلبة. وهيك بكون عندي شكل الدوم اللي عملناها. وبعدين بسووا لها نيكينج. نيكينج عبارة عن عملية درفلة، رولينج، انه اجى على الحافة المستقيمة من الاعلى وخسرها، صغر القطر الخارجي او الاخير فقط منها، بحيث انه يسمح للغطاء الاخير انه يركب عليها ايضا بعملية سيمينج. وسيمينج حكينا عنها وين؟ حكينا عنها في عمليات البندنج، انه احنا نجيب الطرف ونلفه على نفسه. وهيك بتكون عندي تكونت علبة المشروبات الغازية اللي بتكون مصنعة من ألومنيوم. وهيك بنكون خلصنا الشابتر وخلصنا المادة. أتمنى لكم التوفيق جميعا.